Sorry ass DJ. نشنق روحي، لو كان نولي تونسي نشنق روحي. ان شاء الله يا رب تولي تونسي، ان شاء الله يا رب تولي تونسي. اللهم يا ربي اني بريء من هذا القوم، يا ربي اني بريء من هذا الله القوم. يحشرك مع أعوذ شنقريحه وتبون، الله يحشرك مع أعوذ بالله شنقريحه أن أكون وتبون. مثلكم، أعوذ بالله أن أكون مثلكم، أعوذ بالله. اللهم يا ربي أشهد، يا ربي أشهد إني بريء من أن أكون من هذا القوم. الاقتصاد، شوف abonnez-moi، خلينا في الاقتصاد. شوف التونسي يعيش بالصيد البحري وال tourisme وبالهريسه يعيش، ما يخصو والو. يا خويا لو كان حنايا انايا مانيش حكومه، لو كان جيت حكومة يعني عندي الحكم نغلق الحدود و tu vas voir mon frère، tu vas voir واش راح يصرى لهم. اغلقها تو، اغلقها تو الحدود، اغلقها الحكومه. خليه يعيش اغلقها. على روحه بالاقتصاد قاسم. اخرج واعمل مسيرة. اخرج واعمل مسيرة. في اخرج. وقت بوتفليقه قال لهم بوتفليقه لازم يدخلوا 2 ملايين كي داروا عليهم les Européens كي كان وقت الارهاب. بوتفليقه قال لهم لازم 2 ملايين يدخلوا لتونس باش يرفعوا لهم الاقتصاد. كاينه ولا ما اخرج واغلق كانش؟ الحدود، اخرج. اعمل مسيره، اعمل مسيره في الجزائر. والله تكلم. تالله. تكلم. بالله. لا لا. والله لا. لو كان لا لا. اني انا من عندي الكذب. انا لا لا لا. قسما الكذب. بالله لا لا. العظيم اخرج واعمل نغلق مسيره. الحدود و tu vas voir mon frère، والله يقتل abonnez. الشر. abonnez، اخرج للشارع الجزائري وقول نغلق الحدود. انا اعمل ما لا. نخرجش، خرج انت واحد لا لا. تمشي اخرج. الوقت ما اخرج. يطيح. اخرج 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 اخرج، ما تنجمش الحراش يناديك والله يا تبون يشرب من دمك. صح صح. الشنقريحه. abonnez، كاين منها. ما نجمش. خرجوا شي وحدين يديروا المسيرة على فلسطين، دخلوهم للديار، ما ضربوهم. شوف اخي، هذاك المسيرات وحوايج هذوك تاع الحكومه، انا ما عندي ما دخلني فيهم، فهمتني؟ يعني دولة ديكتاتوريه. دولة ديكتاتوريه، c'est son problème. انا نهضر على واش كاين، واش واقع، واش هو الواقع. اما الحكومه، باش نغير انا الحكومه، الحكومة ما نقدرش نغيرها. الملك ثاني ما نقدرش نغيروا السياسة تاعو، السياسة التونسية ما نقدرش نغيروها. احنا نهضروا abonnez. كشعب اغلق في الحدود، abonnez، اخرج واغلق الحدود، اخرج واغلق الحدود. انا والله لو اخرج. كان يعني والله انا لا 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 لا، اخرج. انت تعيش في الجزائر، انت تعيش في الجزائر. والله والناس قاعد انت تعيش تشهد. في الجزائر، انت تعيش في الجزائر. اسمح لي، والناس قاعد انت تعيش في الجزائر، انت تعيش في الجزائر. عايش عايش وين نحب انا هذا. اخرج اخرج واغلق الحدود. اسمع اسمع، انا والله أنا يا شنقريحة أنا لو يطيرك. كان من عندي انا الحراش يستنى فيك. الحراش. بالله العظيم يا تونسي ما يدخل الجزائر، قسما بالله كان انا والله. اخرج. شوف اخرج. كل حاجه. اخرج. المغاربة اخرج اخرج. المغاربة كيسبونا يتو، المغاربة ما يسبونا يتو، ما يسبونا. بصح هما اخف ضرر منكم انتوما. اه، مالا المغربي خوك. bien sûr خويا. وتاكل معاه وتشرب معاه. هذه بلا مزيتك. وتحبه. نحبه خويا في الله. والصحراء مغربية ولا؟ الصحراء ماهيش مغربيه، الصحراء. لا اله الا الله. ولد الحرام، كيفاش ريت ريت ياكل معاه وياكل معاه ياكل معاه ويشرب معاه ويقول لك لا حول ولا لا قوة لا لا لا، هذيك حاجة نتاع الامم المتحده، ليست لي، هذيك قضية اخرى. ندخل مداخله صغيره. L'infatigable، دوك نعطيك l'infatigable، دقيقة دقيقه، خليك abonnez، زيد دقيقة ولا دقيقة ونص من بعد. يرحم والديك سمير، بارك الله فيك. en tout cas شوف واش راح نقول لك، هذيك القضية تاع الصحراء المغربية الغربية ولا المغربيه، الله اعلم بها شكون هي. المهم انا اللي على بالي باللي هي الصحراء تاع الصحراويين. انا على هذه ما نفق معاك ما والو. ثانيا abonnez، اكلت الطعم، اكلت الطعم، صحتين صحتين. كليت كليت الطعم. المتحده. اما هذا التونسي، هذا الطلاب، هذا الدولة الطلابه هذه اللي نيك باباها الاقتصاد نتاع الجزائر طاح من اجلهم. لا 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 لا. abonnez. لا. بلا تطيح بلا لا، تطيح. لا، شوف انا لا، خليتك لا. تهدر، شوف abonnez، انا خليتك تهدر، انا نعطيكم الفرصة منها، بصح ما طيحوش، اللي يطيح نهبطوا، هذه هي، اللي يطيح يهبط. الاخوان نبقاو محترمين باش ال live يبقى محترم، واللي يغلب هو اللي عنده المعلومة الحقيقيه، ماشي اللي يطيح ولا يسب ولا يعيط. اخويا، المعلومة سمير هي هذيك الصحراء الغربية هي اللي فقرت الجزائر، خصو يعرف هذاك الكرغولي. خلي ما تقولوش الكرغولي، خلي ما خلونا من الكلام هذا. ولكن نعم، هما يعني الجزائري normalement يتوحد مع المغاربة والتوانسه باش يسقط النظام تاعو، ولكن هما غيبوه، ولا يدافع على النظام ديالو ولا ضد المغاربة وضد التوانسة. الجزائري شوف اللي صح حر في الواقع لازم يتحد مع التوانسة والمغاربه، باش علاش؟ باش يطيحوا المراديه، وكي تسقط المراديه ستتحرر شمال افريقيا. شمال افريقيا شكون اللي راه مكسرها؟ المراديه. ولكن شعب يعني لا حقيقة لا يدري بالواقع، لهذا نروح. تونسي ولا شكون؟ دقيقه، دوكا كان يهضر جزائري، دوكا لازم نشوفوا مغربي ولا. دقيقة الاخوان، L'infatigable، انت نجي لعندك après كي يتكلم، نعطوا الكلمة دوك لعبد اللطيف ومن بعد نجي لعندك Infatigable. اولا تحية امير، شكرا. كان بغيت نعقب على واحد الكلام قال واحد الاخ في الاول، قال لك انه ليس ضد مثلا من يدافع عن بلده، مثلا بحال المغربي بحال الجزائري. يا اخي، المشكل اللي عندكم هو انكم تخلطون الاوراق. شتي المغرب اللي هذا الورم السرطاني اللي عندنا هو المشكل في شمال افريقيا بما يسمى بجمهورية تندوف، هذا اصبح مشكل داخلي جزائري لا علاقة له بنا. وحنا حين كنا ندافع عن ارضنا، فهذه ارض يدافع عليها الشعب والدولة وكل مكونات البلد. والفرق بيننا وبينكم هو انكم انتم تدافعون على المرتزقه، كيف ما قال هذا السيد اللي نزل، قال لك انا الصحراء غربية للصحراويين، ولا يعرف ما حتى حمولة هذه الكلمة اللي يفهموها. هذا الاخ لا يعرف بان هذه قضية تخص المنظومة العسكرية او المافيا التي تتحكم في بلدك والتي تجعلها comme un fonds de commerce تتاجر به هي والمرتزقه بطرق حقيرة لنهب اموال الشعب الجزائري. وخير دليل هو الصفقات ديال الاسلحة اللي كتشوفها كيديرها شنقريحه كل سنه. هل تعرف ان الثلثين يذهب الى منطقة الساحل والثلث كيمشي للبوليزاريو، والاموال ديال الصفقات راه النص ديالها كيمشي للجيوب ديال الجنرالات؟ اذا هل هناك دولة يعني تتسلح بمليارات ديال الدولارات سنويا وهي ليست في حرب؟ هذا هو المشكله. اين يذهب السلاح؟ اين تذهب اموال هذا السلاح؟ كاين شي صوت، كاين شي صوت. البدوي منعزل، يلا على العيون. البدوي. لا، كاين الصوت. البدوي يغلق المايك ديالك، غلق المايك ديالك. اولا اخي سمير، هذا هو اللي، وهذا الاخ اللي كيقول لك مثلا كيتكلم على تونس مثلا بهذه الطريقة اللي عندنا طلابه ما طلابه، يعني هادشي متجاوز، لان ملي كتشوف l'économie tunisienne وملي كتشوف les structures ديالها و l'infrastructure وهذيك la richesse ديال الانسان التونسي المبتكر والمخترع يعني والمثقف والمكون. انا اشوف الغنى هو ملي تكون عندك العقول، لان تونس استثمرت في العقول. ثانيا استثمرت في واحد l'infrastructure. تونس من اكبر الدول في شمال افريقيا يعني في الانتاج ديال المواد التحويليه والمواد الغذائيه. هذه هي الاولى، هذه خصك ديرها في بالك. راه تونس راه كاين فيها مثلا شركات اللي اخترقت افريقيا. يعني ما تبقاش تجاهل وتاخذ هذوك الترهات ديال بعض المكونات ديال الدكاكين الحزبية اللي عندك، ملي كتبغي تقول لك راه حنا هما كل شيء، حنا اكبر اقتصاد، كيعطيوك غير des chiffres gonflés، يعني comme les soutiens-gorge montrent la forme cachent la réalité. يعني كيعطوك des chiffres gonflés غير مخلوقين، غير مخلوقين. تبون ملي تيقول لك انا اكبر اقتصاد وهو ما زال عنده اضعف عمله، كيف ما قال الاخ تونسي، اضعف عمله عندك، le SMIG ديالك هو اضعف سميك، يعني اضعف اجر يعني في شمال افريقيا. عندك الاقتصاد ما عطيكش الارقام الحقيقيه، عطينك ارقام مثقوبه، عطينك انت ارقام مثقوبه. يعني انت عندك دين داخلي وصل 45 ولا 46 مليار ديال الدولار، كتستورد 65 مليار ديال الدولار ما تاكل. وهذه الميزانية اللي تناقشت عندك في البرلمان، لو كان عندك فكر اقتصادي، كلها عجز. عندك اكثر من 70%، يعني 70% ولا 70 مليار ديال العجز، وانت عندك ميزانية ديال 122 الف دولار، 122 مليار اللي هي غادي تكون هذه ديال السنة كامله، واللي الثلث فيها مشى للسلاح. يا اخي، حاولوا تقراوا الارقام وعرف بان l'impact ديال انك تكون قوة اقتصادية هو في مستوى العيش ديالك، في le pouvoir d'achat ديالك كشعب جزائري. انت راه كيغطيو لك le taux d'inflation، يعني انت راك واصل تقريبا 30% ديال taux d'inflation، ولكن هادو باش كيشريوك ويسكتوك تينقصوا لك من الثمن ديال المواد المستهلكه اللي كيستهلكوا، اللي تيشريوها هما بال double ولا بال triple، باش انت تبقى ساكت، يعني راكده وتمونجي. ما تخليكش، خليك قول لي يدير لك une économie اللي انت تخلق ال salaire ديالك، ما تبقاش شعب تواكلي وشعب نائم وشعب ناعس. وفيق، لان المصيبة الكبرى وهي ان الناس دابا ولات كتفكر في الطاقات، ولات كتفكر في la créativité، ولات كتفكر يعني في la création ديال la valeur ajoutée. الشعب الجزائري لا يخلق، يعني ما كيخلقش القيمه. الشعب الجزائري يستهلك يعني الريع فقط، هو ليس منتج، يعني ليس منتج. وهذا هو الخطير جدا، لانك هاد الناس اللي انت كتدافع عليهم راه شحال بقات لهم؟ راه كاين اللي ما عندوش 10 سنين. راه كاين اللي وصل 90 عام، 80 عام، واللي داروه داروه وسرقوا الفلوس وهربوا ولادهم. انت غدا غتفيق غتلقى une économie تقبه، يعني une économie يعني تالفه، يعني انت من افقر الاقتصادات، يعني techniquement انت من افقر الاقتصادات يعني في افريقيا كلها وفي العالم العربي. هذه خصك تشوفها انت وبحث على الارقام، ما تبقاش تصدق ليا تبون عندنا غنوصلوا ان شاء الله غادي نحيدوا كاع الوعود اللي عطاها لك ما نفذ فيها ولا 2%. كاع الوعود اللي عطاها لك كلها تسويفات وسوف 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 وسوف، وانت كتبلع بدون فلتر وكتستمر، ومرة مرة كيطلق لك شي حاجة غادي نقطعوا الضوء باش تلدد، كتقول لك مثلا بان راه الجزائر دارت اكبر استعراض عسكري باش تلدد المرة مره. يعني هذا الشيء كل شيء يعني حقارة حقاره، وهذا ولكن هذا كيتمتع به المنظومة لانه elle a fabriqué، يعني خلقات واحد المجتمع اللي كيتلدد يعني بالمشاكل ديال الغير وهميه، يعني مشاكل الدول الاخرى بحال تونس ولا بحال المغرب، وانت كتلدد ولكن ما عارفش بان هذيك المشاكل كلها زيف، كلها كذب، كلها. جي اخويا للمغرب وشوف ما يقوله الاقتصاد، ما يقوله الناس، ما يقوله الخبراء ديال الاقتصاد في العالم، وما يقول شوف la position ديالك و la position ديال المغرب و la position ديال تونس. ليبيا، شتي ليبيا، ليبيا في عز الحرب ديالها غادية في واحد التطور اقتصادي خطير جدا بالرغم من ان كاين الحرب. يعني واحد المنطقة عندها ولات تقريبا بدات كتخلق، حتى هي بدات كتخلق الثروه، بدات كتخلق الاقتصاد، وانت مازال تابع ليا، يعني مازال خدام station ديال الغاز كتسنى هذاك الشنقريحه والمجموعة ديالو يعطوك الفوتات وهما كيدوا الملايير. شكرا عبد اللطيف، شكرا على الكلمة تاعك، ودائما يحترم الوقت وكلش. شكرا l'infatigable. دوكا نتايا. يعطيك الصحة، صباح الخير، السلام. الناس ملاح والناس قباح ما نسلمش عليهم. اه كيما تحب، c'est ton droit. يعطيك الصحة. والناس اللي يدخلوا في الشؤون تاع الناس اللي ما تخصهمش ويجيبوا السبان لبلدهم، حاجة ما تخصنيش ما نروحش نجيب السبان البلدي. كي نلقى حاجة تخصني ندخل روحي فيها، ما تدخلنيش نسكت ونتفرج. انا سمير مش واحد يطلع في live كاع ونتبع بزاف، واحد يتبع ونتفرج. Yeah.